السلام عليكم. هل يستطيع الطب إحياء الموتى؟ ربما يعتبر البعض منكم هذا السؤال استفزازي إلى حد ما، ويرى أن الله تعالى هو الذي يحيي ويميت، فكيف الطب هذا يحيي الموتى؟ لكن من جهة طبعا موجود في القرآن إحياء الناس أو إحياء النفس. المهم القصة هذه أو الموضوع هذا يعتمد على تعريف الموت. كنا أشرنا إلى هذه الفكرة عندما قدمنا حلقة عن تجميد الأجسام. قلنا هل نستطيع تجميد الأجسام على أي فترة؟ هل يمكن تجميد الدماغ؟ وماذا يحدث للنفس؟ وماذا يحدث للوعي؟ وماذا يحدث للذاكرة إلى آخره؟ كنا أشرنا إلى هذه المشكلة، ما هو الموت؟ ما هو تعريف الموت؟ لكن رأيت أن أعود إلى هذا الموضوع، لأني في شهر يونيو الماضي كنت حضرت محاضرة في كندا لأحد المختصين في مسألة الإنعاش. الإنعاش يعني إعادة خفقان القلب، إعادة القلب إلى العمل، إعادة الدماغ إلى العمل. هذا الدكتور يسمى سام بارنيا، قدم لنا محاضرة مدهشة، سأعطيكم بعض الأفكار عنها بعد لحظة. وتحدثت معه لفترة قصيرة بعد المحاضرة، وقررت أن أشتري كتابه، هذا الكتاب Erasing Death، محو الموت، وأن أقرأه. وقرأته وفعلا كانت صفحات مدهشة وتطور عظيم جدا، يناقش فيه عدة أمور، منها كم وقت يمكن أن ننتظر بعد توقف القلب لإعادة الجسم إلى العمل. وسألنا فعلا سام بارنيا، سأل الجمهور الجالس، قال: كم وقت تعتقدون بعد أن تحدث الصدمة القلبية أو التوقف القلبي كاردياك أرست، كم وقت تعتقدون أنه يمكن أن يمر ونعيد القلب إلى العمل، وربما نعيد العقل أو الدماغ إلى العمل، وربما نعيد الوعي إلى الإنسان هذا؟ معظم الناس قالوا ربع ساعة، نصف ساعة، دقائق. أنا كنت تذكرت قصة جميلة هذا، لأن لها علاقة بكرة القدم. أحيانا كرة القدم تكون مفيدة، لأن قبل حوالي 5-6 سنوات كنت تذكرت أن لاعبا في إنجلترا، عدت بعد ذلك وبحثت عنه، وجدت أن اسمه فابريس موامبا. فابريس موامبا هذا خلال اللعب بعد فترة قصيرة انهار، سقط هكذا على أرضية الملعب. جرى الأطباء إليه، وجدوا أن قلبه توقف. حاولوا عملية الصدمات القلبية هذه CPR، سأعود إليها بعد لحظة، الضغط على الجسم. ومرت عليه فترة طويلة وأخذ إلى المستشفى. وكنت تذكرت أن هذا الشخص تمكن من العودة، أو تمكن الأطباء من العودة به أو إعادته، حتى لا أقول إحياءه من جديد، بعد فترة كنت ذكرت أنها ساعة أو أكثر. فقلت لسام بارنيا، قلت له: أعتقد ممكن ساعة أو أكثر. فقال لي: جميل. بعد ذلك قال لنا: والله الآن صرنا نستطيع إعادة القلب إلى الخفقان وإعادة الدماغ إلى العمل بعد على الأقل 4-5-6 ساعات. يمكن أن يتوقف الجسم تماما ونقول هذا الشخص ميت ونعود به. بل في الكتاب كله سام بارنيا يتحدث عن الأشخاص الذين توقف قلبهم ودماغهم ورئتهم، يتحدث عنهم بالميتين، يقول dead، he is dead، هذا ميت وهو ميت، ثم بعد ذلك تمكنا من إنعاشه. في الحقيقة التعريف الذي يقدمه سام بارنيا لهذا الموت الذي بعده يمكن أو ربما لا يمكن العودة بالشخص هذا إلى الحياة أو إنعاشه من جديد، التعريف الذي يعطيه هو أن يتوقف القلب. يقول هذا أهم شيء، سأشرح لماذا بعد لحظة. توقف الدماغ هذا أيضا مهم جدا، وتوقف الرئتين عن التنفس، عن عملية التنفس. يقول هذا تعريف الموت الجسدي، الموت البيولوجي الحيوي. ولكن يقول الموت الحقيقي هو عندما تموت خلايا الدماغ أو خلايا الأعضاء الأخرى للجسم. لكن خلايا الدماغ هي الأهم بالنسبة له، لأنها هي التي تحوي الذاكرة، وهي التي تحوي نفس الشخص أو ذات الشخص، وعي الشخص، من هو هذا الشخص إلى آخره.
فيقول وبين هذه وتلك فترة قد تكون طويلة، بل في حالات توصلنا في منذ 6 شهور، حوالي 6 شهور، في حالة في فرنسا سأعود إليها، تمكنوا من إعادة الشخص بعد أن توقف قلبه عن العمل لمدة 18 ساعة. 18 ساعة. ويقول سامبارنيا في الكتاب، يقول إذا سألتموني بعد كم فترة نعتقد أن الدماغ خلاص مات، أن الخلايا خلاص تفككت ماتت ولن نستطيع العودة بهذا الشخص، سأقول لا ندري. ربما يوم، ربما يومين، ربما في المستقبل نستطيع أن نوقف تفتت أو تفكك خلايا الدماغ لفترات طويلة، لا ندري، ولكن الآن نستطيع أن نقوم بهذا على الأقل لمدة 6 ساعات، ولحد الآن توصلنا إلى 18 ساعة. متى نتوصل إلى هذه الفترات الطويلة جدا؟ إذا قمنا بتبريد الجسم وخاصة تبريد الدماغ. يقول من بين الاكتشافات الأكبر في علم الإنعاش، هذا resuscitation هكذا، من أكبر الاكتشافات أنه إذا قمنا بتبريد الأجسام فور ما يحدث لها سكتة قلبية، فإن حظوظنا للعودة بعد فترة طويلة، بعد ساعات، تكون أكبر. خاصة وأننا اكتشفنا أيضا أن المشكلة هي ليست إعادة القلب إلى الخفقان، هي أن في كثير من الحالات، بل يقول أن في كوريا واليابان يتوصلون الآن إلى 70 إلى 90% من الحالات، من حالات توقف القلب بعد فترة إلى إعادة القلب إلى العمل. يقول المشكلة أنه بعد يوم أو يومين معظم هذه الحالات تحدث لها سكتة أخرى، موت جديد، أحيانا نعود بها، بل أحيانا نعود بها عدة مرات، ولكن في الأخير يموت هذا الشخص. لماذا؟ لأن توقف القلب وتوقف الدماغ هذا له آثار كبيرة على الجسم، وإذا لم نقم بعمليات لاستدراك هذا أو تقليل من هذه الآثار السلبية، فإن هذا الشخص بعد فترة سيعود ويموت، سواء بسكتة قلبية أو سكتة دماغية أو بمشكلة أخرى. فيقول الآن عندنا عملين نقوم بهما في علم الإنعاش هذا الذي هو من أكبر المتخصصين فيه. يقول أولا أننا نقوم بالتبريد فورا. يقول إذا مات الشخص مثلا حدثت له سكتة قلبية في المستشفى خاصة، مباشرة نبرده، مباشرة نغلفه بالجليد والثلج لتبريد الجسم هذا ولتخفيف لتبطئة عملية التفكك هذا، عملية موت الدماغ وتفكك الخلايا خاصة الدماغية. الشيء الثاني أننا نحاول استدراك أو مراجعة معاينة هذا الشخص الذي حدثت له صدمة قلبية أو سكتة قلبية خلال الساعات والأيام التي تليها، بإعطائه بعض الأدوية، إعطائه بعض المواد الكيميائية، يعني معاينة هذا الشخص، أحيانا إبقاءه في حالة كوما، حالة هذه يعني التوقيف هكذا الطبي للجسم عن العمل، حتى لا نترك الدماغ هذا ينتفخ، لا نترك هذه الشرايين والأوعية والأعصاب أنها تتفكأ أو يحدث لها صدمات صغيرة أو شيء من هذا. يقول عملية post resuscitation medicine، هذه الطب ما بعد الصدمة، يعني بعد الإنعاش، بعد إعادة القلب والدماغ إلى العمل، هذه من أهم ما نقوم به حاليا. طيب، ما الذي يحدث في السكتة القلبية؟ في السكتة القلبية أن القلب هذا حدث له شيء، أنه مثلا الأوعية أو الشرايين الهامة هذه وجد فيها شيء يعني أغلقها، إغلاق للأوعية هذه أو الشرايين، بلوكيج هذا، أو أن هناك مشكلة كهربائية في القلب فلم يخفق بشكل طبيعي، يخفق هكذا، تسمى فيبريليشن. لذلك لدينا أجهزة كثيرة ترونها أحيانا في المطارات أو أحيانا في المولات إلى آخره، تجدون هذه الأجهزة المعلقة في كثير من الأماكن، تسمى ديفيبريليشن. هذه الأجهزة التي تعطي هذه الصدمة الكهربائية من أجل إعادة القلب إلى الخفقان بشكل سليم. فيقول عندما يحدث هذا، طبعا الدم يتوقف عن الجريان في الجسم، لا يصل إلى الدماغ. إذا لا يصل إلى الدماغ معناه أنه ليس هناك أكسجين، لأن الدم دوره هو حمل الأكسجين وإخراج ثاني أكسيد الكربون. أهم شيء أن نعطي الأكسجين لكل هذه
الأعضاء، خاصة الدماغ، لأن الدماغ هو اللي يتحكم في كل شيء، بل الدماغ هو الذي يتحكم حتى في التنفس. فإذا الدماغ توقف، وفعلا الدماغ يتوقف بعد 5 إلى 10 ثواني من توقف الدم من الوصول إليه، وبالتالي يتوقف الجسم عن التنفس، وبالتالي ليس هناك أكسجين، وبالتالي كل الأعضاء هكذا تتأثر بشكل سلبي كبير. الدماغ هذا لديه القدرة على استهلاك الأكسجين المتوفر لديه لمدة ثواني أو أحيانا لدقائق، بعد ذلك يبدأ هو أيضا في عملية التفكك أو عملية الموت الدماغي. الموت الدماغي هذا يستهلك ساعات، بل يستهلك أحيانا أكثر من ساعات حسب درجة الحرارة وحسب حالة الدماغ هذا للشخص. فيقول هذه الفترة هي فترة الموت. يقول إذن الموت هو ليس لحظة، الموت هو عملية وهو فترة تحدث من السكتة القلبية إلى الموت الدماغي الكامل اللا رجعي irreversible، لا رجعي. لكن يقول متى يحدث هذا الموت الدماغي اللا رجعي؟ يقول لا أحد فينا يعرف، إنما نعرف ما الذي يحدث للخلايا، أنها لا يصل إليها الأكسجين، لا تستطيع من موازنة الكالسيوم، لأن الكالسيوم هذا يلعب دورا هاما جدا في العملية الكهربائية للخلايا وللأعصاب إلى آخره. يقول فهذه العملية هي التي تؤدي بالأشخاص إلى أن يتفككوا وأن يموتوا. الآن يعطي بعض الأرقام الرهيبة حقيقة. يقول هل تعرفون ما هي نسبة الأشخاص الذين تحدث لهم سكتة قلبية ونستطيع إعادة إعمال القلب والدماغ؟ يقول إذا حدثت هذه السكتة القلبية في الحياة في مكان ما في المدينة بعيدا عن المستشفى، النسبة هي 2 إلى 3%، على أن تصل سيارة الإسعاف، على إذا هل هناك شخص هناك يعرف ما الذي يجب فعله لهؤلاء الأشخاص. بالمناسبة أنا يعني اندهشت لنفسي أنني لا أعرف عملية CPR. هذه CPR يعني كارديو pulmonary resuscitation. عندما يسقط شخص أمامنا ما الذي يجب أن نفعل؟ كيف نضغط على صدره؟ كيف إذا استطعنا أن نعمل له يعني صدمات هكذا؟ إذا لدينا يعني مثلا احنا في المول أو في المطار لدينا جهاز الديفربريليتر هذا، ونعطيه هكذا صدمات كل دقيقتين تقريبا. لم أكن أعرف هذا، وهذه مفترض معظم الناس يجب أن يكونوا يعرفوها. وفعلا دخلت على بعض الفيديوهات على اليوتيوب وتعلمت، وهي بضعة دقائق، فأنصحكم كلكم أن تتعرفوا على هذا، مهم جدا حتى يساعد الشخص إذا استطاع. بل هناك دورات وهناك كورسات يمكن أن يأخذها الإنسان للتدريب حتى يكون قادرا على إسعاف الآخرين إذا حدث هذا، لأنه إذا حدث خارج المستشفى فحظوظ الشخص إلى أن يعود قلبه للعمل ضئيلة جدا. يقول حتى في المستشفيات النسبة في المتوسط في المستشفيات هي بين 15 إلى 20%. 15 إلى 20% هؤلاء الذين نستطيع إرجاع قلبهم للعمل. انسى أنه يصير هو قادر أن يعيش تماما ولم يحدث له تأثير سلبي ودائم لدماغه وأعضائه يقول الآن لدينا بعض الأجهزة تم تطويرها في اليابان وفي كوريا، تسمى هذا الجهاز ECMO Extra Corporeal Membrane Oxygenation Machine. هذا جهاز ما الذي يتم فيه إذا لم نستطع خلال الفترة التي ما زلنا نحاول أن نعيد القلب إلى العمل والدماغ، نأخذ الدم هذا نخرجه إلى هذا الجهاز. هذا الجهاز يقوم بتغذيته بالأكسجين كأنه هو المتنفس، هو القلب وهو الرئة في نفس الوقت، ويعود بضخها في الجسم حتى الجسم الآن لديه دم متواصل ولديه أكسجين ماشي. يقول اليابانيون والكوريون بهذا الجهاز توصلوا إلى إعادة الأشخاص من السكتة القلبية ومن الصدمة ومن الموت القلبي على الأقل بنسبة 70 إلى 90%. فإذا حظوظنا أن نسعف هؤلاء الأشخاص وأن يعودوا إلى الحياة بشكل طبيعي بعد أن حدث لهم هذا يعتمد بشكل كبير على ما هو متوفر من معارف سواء لدى الأشخاص أو بالأجهزة المتوفرة. الآن هناك موضوع ثاني هام جدا سأتركه إلى الحلقة القادمة، ولكن أعطيكم فكرة ما هو هذا. يقول سام بارنيا، يقول لدينا الآن مئات بل آلاف من الشهادات من الأشخاص الذين أعدناهم بالإنعاش إلى الحياة هكذا، والذين لم يتأثروا كثيرا في دماغهم وفي أعضائهم
يروون لنا على الأقل حوالي 10% منهم يروون لنا ماذا شاهدوا وماذا عاشوا خلال هذه الفترة اللي قلنا هي فترة الموت، بين ما هو قلبه وعقله متوقف وبين ما أعدناه إلى العمل بجسمه ودماغه. يقول هذه الفترة اللي أحيانا تمتد إلى ساعات، يقول أحيانا في 10% من الحالات يعود الشخص ويقول أنا كنت واعي، أنا كنت أعرف ما الذي يحدث، أنا أحكي لكم ماذا قال الطبيب، ماذا عملتم لي، أنا رأيت ما الذي حدث إلى آخره. فيقول هذه صار لها دراسات كثيرة جدا، ما يسمى بالنير ديث اكسبيرينس، وهو يقول أنا أسميها actual death experience، التجربة الموت الفعلي، لأنه يقول هذا الشخص ميت جسديا ميت، ولكن يبدو أن عقله أو وعيه رغم أن الدماغ متوقف ولكن يبدو أن عقله وعيه يعمل بطريقة ما، ويجب أن ندرس هذا علميا. سأترك هذا إلى الحلقة القادمة إن شاء الله. في انتظار ذلك أدعوكم مرة أخرى إلى الاشتراك وإلى تفعيل جرس التنبيه هذا الذي يعطيكم إشارة أن حلقة جديدة قد تم نشرها في قناتنا. شكرا على المتابعة وعلى النشر وعلى الدعم المعنوي ومن كل النواحي. السلام عليكم.